نسمع دايما انه العمى بالبصيره مش بالبصر، وجيت اليوم برهن هيدا الموضوع مع الشاب محمد حجازي. أنا الحمد لله رب العالمين، أنا خلقت ما بشوف، وبفضل الله سبحانه وتعالى قبل كل شيء، وبفضل والدتي وبفضل الحكيم اللي كنت اتعالج عنده، له صار بديار الحق. الحمد لله صرت اقدر روح واجي لحالي، اقدر روح واجي لحالي واقدر اشتغل، وما اقدر مد ايدي للعالم انه يابا شوفوني انا زلمه ما بشوف اعطوني ساعدوني، لا انا بشتغل بعرق جبيني وبطلع مصاري بايدي. كنت سوي سجادات البيت تعاوننا، واختي سوي لها سجادات بيتها لان ما عندها محل بيتها صغير. نحن كوننا عندنا سطيح كنت جيب لها السجادات غسل لها اياهم، ولما خلص اعطيها اياهم يعني. فصار الناس يشوفوني انه عم بغسل سجاد وكذا، حدا يقول لي تغسل لي، بقول له ايه، مرة على مرة على مرة على مرة، مش الحال يعني. هات رابع سنة بلش بفرك فيها وبرجع بفرك، يعني مش انه هات ايدك والحقني يا بعطونا مصاري، لا ما عندي منها الحركات. انا يا بشتغل شغله نظيفة يا ما بشتغل. والشو حاطط كلمة للزبون، اي شخص ما بيعجبه شغلي برجع بروح لعنده على البيت بغسل، برجع بياخذ السجادة بغسل له، خلص نظفها هو، برجع ما عجبه برجع برد له المصريات اللي هيدا. يعني قبل مرة صارت مع ناس سويت لهم وظبطت لهم وسجاداتهم نضاف، وقالوا لي ما نضاف، قلت لهم تاخذوا مصرياتكم بس ما بكون مقسوم قدام رب العالمين. هلا انا بحب اقول للشباب والصبايا انه ما حدا يقعد بلا عمل. شو ما كان الشغل مش عيب، طبعا الشغل مش عيب. العيب الاكبر انه الشاب يقعد بلا شغل ويضلوا من هون لهون من هون لهون. ختاما قدر الشاب محمد حجازي اليوم يفرجينا كيف ممكن نحول الإعاقة لطاقة، وما في شيء بيوقف بوجه الإنسان بالوقت يلي بفكر إنه يشتغل.